الو الو، العفو، راديو دجلة بلا زحمة؟ نعم، راديو دجلة، تفضل. Hello ماجد سليم، شلونك حبيبي؟ Hello. لا، العفو، فراس الركابي. Hello فراس، شلونك حبيبي؟ هاي شنو صار لي اسبوع لا سامع صوتك؟ لا طبعا، بالله العظيم مذيع متألق، ارتاح لك. شنو انت مذيع جديد فراس ركابي؟ اي حبيبي، انا مذيع جديد، نعم. تفضل، من وياي؟ شنو صدق كذي مذيع جديد؟ باب اول، باب ثاني، بلا زحمه؟ لا طبعا باب ثاني، واللي يذبون التالي ليش؟ معقولة باب اول؟ العفو حبيبي فراس، شنو ما تعرفني؟ اصلا انا من المستمعين الدائمين جدا الراديو دجله، اصلا يوميا 6 مرات 7 اخابر راديو سمر وذاك. حبيبي، ايش جاب راديو دجلة على راديو سمر؟ لا مو اسم الله عليك احول. حبيبي، عندي مداخله فدوه. نعم، تفضل، نسمع مداخلتك. قول لي، انتو راديو دجله جماعة تلفزيون فرات، زين بشرفك نهر صدام ايش خليتوا له رحمه لوالديك؟ مع الاسف عليك. حبيبي، هذا مو موضوعنا، ارجوك اذا عندك موضوع او مداخلة او سؤال تفضل. ما يخالف، عندي سؤال. فراس، رحمه لوالديك، انتم راديو دجله اذا غرق دجله تفيضون السيسون؟ لا بشرفي جاي اتمازح وياك والله العظيم. اصلا انتم راديو دجله احسن راديو بالتلفزيونات كلها بعرضي وداتك. حبيبي، خلصني رحمة لوالديك، عندك شيء بعد؟ اي والله، اطلب اغنية فدوه الطول هذا. صار حبيبي، بس نشوف المخرج فلاح حسن ايش راح ينطيك من اغنية. بشرفك فلاح حسن هو اشتغل مخرج؟ لا بعرضك، شنو عف الطوبه شي؟ شو ما حد قال. حبيبي، هذا فلاح حسن المخرج مو اللاعب. لا بعرضك، صدق والله؟ زين احنا وين؟ احنا عالجو. شو ما احكي وياك الا تنزل فراس، بعرضي ما احكي وياك الا تنزل. حبيبي، انت الظاهر سكران. احترم نفسك ليك، احترم نفسك، لا تقول سكران، غصبا عليك انا صاحي ونص مستمع دائم الراديو بغداد. الله يخليك يعطيني فد اغنية كلش حلوة رحمه لوالديك، اهديها الكل شافط جاي يسمعكم فدوه لا طول. شكرا جزيلا، اعتقد انقطع الاتصال ونستمر معكم احبتي المستمعين من راديو دجله FM.